هيا فالنتينا، كفي عن التلكؤ، لقد تأخرنا عن الحفلة بالفعل. قالها سيرجي الفتى الأوكراني اليافع، والذي كان يسير على هون بجانب صديقته التي تتلكأ متعمدة فقط لتثير غيظه، وهي تعلم أنه لا يحب مثل تلك التصرفات. لم ينسى سيرجي كاميرته التي يتباهى بها أمام أصدقائه في ذلك الزمن العتيق، فلم تكن الكاميرات منتشرة به لثمنها الباهظ في ذلك الوقت عام 1958، وكان يلتقط العديد من الصور له ولصديقته وللمباني من حوله، حتى جذب انتباهه فجأة شيئا غريبا. كان شيئا يشبه الطبق الطائر، حتى أن عيناه جحظت لرؤيته، فهو لم ير بحياته من قبل شيئا يشبهه، حتى أنه اعتقد بأنه طائر عملاق أو شيء ما. من فك عقله يحلل ما رأته عيناه، حتى رفع الكاميرا التي بيديه والتقط صورة سريعة لذلك الشيء، والذي فوجئ به يقترب منه بسرعة بالغة، وتبينت ملامحه أكثر وأكثر حتى أصبح فوقه تماما. وفجأة شعر بالدنيا تميد تحت قدميه والرؤية تختفي من أمام عينيه، ولم يسمع إلا صرخة رعب هائلة من صديقته فالنتينا، فأغلق عينيه بقوة، وما إن فتحها حتى اتسعت عيناه في ذهول، فما رأته عيناه كان من المستحيل تماما. فما الذي رآه سيرجي وأثار رعبه بذلك الشكل المخيف؟ تابعوا معنا الحلقة حتى النهاية، ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد، ضع إعجابك بالفيديو فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن لعبة الزمن والتي حيرت الكثير من العلماء كانت وما زالت مجهولة تماما بالنسبة إلى الكثيرين، ولطالما أفنى الكثير من العلماء حياتهم فقط من أجل إدراك قواعد عالم الزمن، والذي اعتبره العلم البعد الرابع للمادة، بعد أن كان للمادة 3 أبعاد فقط. قصتنا اليوم أعزائي المشاهدين هي عن لعبة الزمن، وإن لم يكن ضحية قصتنا هذه المرة له أي دور من قريب أو من بعيد فيما حدث له، بل قد أثارت قصته حيرة العالم أجمع بلا أدنى مبالغة. إنها قصة الشاب الأوكراني سيرجي، الذي جاء من الماضي ليظهر في الحاضر وبسرعة البرق، أو بمعنى أدق بسرعة ضغطته على زر التصوير في كاميرته التي صور بها ذلك الشيء الذي أرسله إلى عالمنا الحاضر وسلخه عن العالم الذي كان يعيش به وإلى الأبد. لقد استيقظ في عالمنا الحاضر، وبالتحديد في عام 2006، فقد عثر عليه الناس وكان ملقا على الأرض فاقدا للوعي. وعندما استيقظ هاله ما رأته عيناه، كل شيء تغير وتبدل تماما، كل الأبنية تغيرت وتبدل شكلها تماما عما يذكره. والعجيب بأن مشاعر الذهول كانت مشتركة بين الطرفين، هو ومن وجدوه، فهو كان يرى كل شيء غريبا تماما، أما هم فكانوا يرونه عتيقا للغاية وملابسه من الطراز القديم، بالرغم من أنها جديدة تماما وغير مستهلكة. وكان يسألهم عن اسم شارع ليس له أي وجود. عرف فيما بعد بأنه كان اسما قديما للغاية منذ قرن كامل من الزمن، ولكنه أصر على وجود ذلك الشارع، بل وحدد لهم الطريق، حتى لاحظ رجال الشرطة في المكان صرخاته مع الناس وهو ضائع تماما، وهم ملتفون حوله ويظنون بأنه سائح ضل طريقه. في البداية طلبوا منه إثبات شخصيته، ولكنهم فوجئوا به يخرج لهم بطاقة هوية قديمة للغاية، بالرغم من أنها جديدة تماما ولا يوجد بها حتى خدشا واحدا، وهي تعود إلى الاتحاد السوفيتي الذي انهار عام 1989. أخذه رجال الشرطة إلى المخفر وهم يظنونه مجنونا، ولكن في القسم عندما تمت مراجعة هويته الشخصية وكان بها صورته وتاريخ ولادته مواليد عام 1932، وهو ما يعني أن عمره وقت القبض عليه من المفترض أن يكون 74 عاما، بالرغم من أن مظهره يقول بأنه في 20 من عمره. وعندما استجوب الضابط سيرجي
شعر بأنه يخاطب شخصا مجنونا لأنه يفتقر كرجل شرطة للخبرة اللازمة للتعامل مع هذه الحالات، فقرر إيداعه في إحدى المصحات العقلية للوقوف على مستوى وضعه العقلي وما إذا كان مصابا بمرض ذهني. وعندما رآه الطبيب وجده طبيعيا تماما، وقبل أن يشرع بأي شيء سأله عن تاريخ اليوم، وكانت إجابة سيرجي صادمة للغاية، فقد قال بأن اليوم هو 23 من أبريل من عام 1958، وهو ما أثار ذهول الطبيب، فقد كان التاريخ صحيحا تماما ما عدا السنة، وهو ما دفعه لأن يقول إلى سيرجي بأن التاريخ هو 23 من أبريل من عام 2006. لم تكن صدمة الطبيب تقل عن صدمة سيرجي الذي شعر بأنه يعيش كابوسا حقيقيا وتمنى لو يستطيع أن يستيقظ منه بأسرع وقت، ولكنه قال للطبيب بأنه متأكد من تاريخ اليوم، فقد قرأ الجريدة الصباحية ويعلم تاريخ اليوم جيدا. هنا كطبيب بارع قام بسؤاله عن آخر شيء يتذكره، فقال بأنه كان يسير مع صديقته فالنتينا عندما رأى جسما ضخما أسود اللون يطير في السماء بسرعة كبيرة وخارقة. وهنا سأله الطبيب عما إذا كان نوعا من أنواع الطيور أم ماذا، فقال له بأنه لا يعرف، ولكنه لم ير من قبل طيرا بهذه الضخامة، ولكنني التقطت صورة له بالكاميرا، وبعدها وجدت نفسي أفقد الوعي ولا أذكر ما حدث بعدها، إلا أنني وجدت نفسي أستيقظ وسط أناس لا أعرفهم في مدينة لا أعرفها في تاريخ لا أعرفه. وقد طلب منه الطبيب إعطاءه الكاميرا الخاصة به ليعطيها إلى الشرطة ليحاول استخراج ما كان بها، علهم يجدون بها أي شيء يرشدهم إلى حقيقته. وافق على الفور ولم يمانع، ولقد ذهل كل من تعامل مع تلك الكاميرا، فقد كانت عتيقة للغاية بالرغم من أنها جديدة تماما وكأنما لم تستخدم قط. وبعد عدة محاولات وجدوا بها بالفعل العديد من الصور له ولصديقته والمباني من الطراز المعماري القديم في الحقبة التي كان يعيش بها. والمفاجأة الكبرى هو أنهم وجدوا صورة الطبق الطائر الذي صوره سيرجي قبل أن يفقد وعيه، وكانت واضحة لا تقبل الشك. وقد أثبت معمل التحاليل الجنائية أن تلك الصور غير مزورة على الإطلاق، وهو ما جعل كل شيء يمثل لغزا رهيبا أربك كل من تعامل مع هذه القضية. الأكثر غرابة هو ما ذكره خبير الصور بأن الأفلام القديمة من ذلك النوع لا تبقى أكثر من 20 عاما، وهو ما يعني أنه من المستحيل أن ذلك الفيلم ليصمد كل تلك الفترة. والأكثر ذهولا هو أن نوع ذلك الفيلم في الكاميرا كان قد توقف تصنيعه منذ زمن طويل، بل أن الشركة التي أنتجته كانت قد أفلست وأغلقت منذ عشرات السنين. بعد ذلك اختفى كل خبر عن سيرجي تماما، وقد قيل بأنه قد حول إلى إحدى المستشفيات للطب النفسي لأنه مصاب بالجنون. أما الطبيب الذي درس حالته قال بأن سيرجي كان مريضا بمرض الصدمة، وهو ما جعله يتصور بأنه ينتمي إلى تاريخ قديم، وهو ما لا يتفق مع الأدلة التي وجدوها معه. أما بالنسبة لاختفائه المثير فقد تم بعد أن تم وضعه بغرفة حراسة مشددة، ولكنه اختفى بغتة بدون أي تفسير، بالرغم من أن غرفته كانت ذات مخرج واحد وكاميرات مراقبة تراقب كل شبر فيها كأنما تبخر في الهواء. لاحقا استطاعت الشرطة العثور على صديقته فالنتينا، وكانت عجوزا متقدمة في العمر، وعندما سألوها كانت مذهولة تماما، حيث أنها حكت كثيرا ما صار لها ولصديقها ولكن لم يصدقها أحد. فقد قالت بأنها كانت تتسكع مع صديقها سيرجي وبأنها كانت تعرفه، وفجأة ظهر جسم أسود في السماء، وبعدها فقدت الوعي تماما، وعندما استيقظت لم تجد صديقها ولا الجسم الغريب. وقد تعرفت على صور سيرجي بالفعل وطلبت منهم البحث في سجلات المفقودين، وقد ذهلوا تماما، فقد عثروا على اسمه في سجلات المفقودين قديما عام 1958. وقد قيل بأن التفسير العلمي الوحيد لما صار له بأن الكائنات الفضائية قد أخذته بمركبتها وسافر بسرعة الضوء إلى الفضاء، وهو ما أدى إلى انكماش الزمن، وعند عودته لم يكبر يوما واحدا بالرغم من مرور عشرات السنين على الأرض، بما يسمى بنظرية تمدد الزمن.
فما هو رأيك عزيزي المشاهد بقصة سيرجي؟ هل هو قادم من الماضي بالفعل وقد نقلته الكائنات الفضائية عبر الزمن، أم أنها مجرد كذبة كبرى منفذة بإتقان مستحيل؟ وهل اختفاؤه الثاني أرجعه إلى زمنه، أم أنه ذهب إلى المستقبل البعيد مرة أخرى؟ أخبرنا برأيك في التعليقات. جميع الحقوق محفوظة لقناة ملفات مجهولة. عزيزي متابع ملفات مجهولة، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات، وأيضا لا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة، وإلى اللقاء.